انا بمتحن امتحان الايلتس كل سنتين، من ناحيه ده شغلي ومن ناحيه تانية بجدد الشهاده طول الوقت لان الشهاده صلاحيتها سنتين، فدايما المواضيع بتتكرر وقليل قوي لما تدخل امتحان وتلاقي الموضوع جديد تماما. لكن اخر مره امتحنت فيها الامتحان كان الموضوع جديد، هو موضوع بان على الساحه مؤخرا عن الداتا سنترز، المشاكل اللي بتصاحب الداتا سنترز من ناحيه الكونسيرنز، قلق بعض الناس ناحيتها بسبب البرايفسي. فالموضوع كان عن البرايفسي كونسيرنز لاستخدام البيرسونال داتا، المعلومات الشخصيه والبيانات الشخصيه، وكمان الناشونال داتا، البيانات الخاصه ببعض الدول، وان بيتم تخزين المعلومات دي في الداتا سنترز في اماكن هي فيزيكالي موجوده في بعض البلاد. هنا ده سؤال شبيه قوي باللي جالي في الامتحان، وهقول لك بالظبط الموديل انسر بتاعته ونشرحها ونتكلم عن الموضوع بتاع الداتا سنترز. بس تعالوا في الاول نتكلم يعني ايه داتا سنترز للي ما يعرفش. الديفينيشن بتاع الداتا سنتر هو data centers are specialized facilities that store, process, and manage digital data and computer systems. They contain servers, networking equipment, storage systems, and cooling and power infrastructure that allow websites, cloud services, applications, and online operations to function continuously and securely. يعني ايه بقى؟ الداتا سنترز اللي هي مراكز البيانات دي عباره عن منشآت، مباني موجوده متخصصه بان هي تخزن بيانات الكترونيه، بتعالجها، بتعمل لها اداره، وتطلع من البيانات ديت ما يسمى بالانسايتس، معلومات نقدر نستخدمها في التسويق لبعض المنتجات، او زي مثلا لما بيحصل ان تبقى تتفرج على نتفليكس وبياخدوا البيانات بتاعتك، انت بتحب تتفرج على ايه، مسلسلات ايه، ويرشحوا لك مسلسلات تانية شبهها او افلام شبه الافلام اللي انت بتحبها. الاماكن دي كمان بيكون فيها سيرفرز اللي هي بتترجم ترجمه حرفيه خوادم، ونتوركينج اكويبمنت اللي هي بتترجم برضه ترجمه حرفيه كمعدات شبكات، وبيتعمل لها كولينج او ان هي بيعمل لها تبريد. هي كمان بيكون ليها انفراستراكشر محدد، بنيه تحتيه محدده. الموضوع بيكون معقد قوي وبيتطلب تكنولوجي عاليه قوي، هي موجوده في بعض البلاد، وعشان كده احنا بنتكلم عن privacy concerns، فيما معناه ان الناس بيكون عندها نوع من انواع القلق ان البيانات بتاعتهم ما يعرفوش هي بيتم استخدامها ازاي. كمان في concerns خاصه بالبيانات بتاعه الدوله، بيتم استخدامها ازاي، هل في حد لو عايز يوقع دوله معينه ممكن يستخدم بيانات دي ضدها. فكل دي هي concerns عند ناس كتيره قوي. السؤال بيقول data centers store and process vast amounts of personal and national data. Some people believe this creates serious risks to privacy and security, while others argue that data centers are essential for economic growth and technological progress. Discuss both views and give your own opinion. فالسؤال معناه ان في العالم بتاعنا دلوقتي، العالم اللي معتمد على التكنولوجي، الداتا سنترز بنستخدمها في storing، بتخزن، process، بتعمل عملية تشغيل لإيه بقى؟ vast amounts of personal and national data، لكميات كبيرة جدا من المعلومات الشخصية والخاصة بالدولة. Some people believe this creates serious risks to privacy and security. يعني في بعض الناس مصدقة إن ده بيخلق مخاطر للخصوصية وللأمان. While others argue، في حين إن ناس تانية بتجادل أو بتناقش that data centers in الداتا centers ديت are essential، أساسيين for economic growth، للنمو الاقتصادي and technological progress، والتقدم التكنولوجي. Discuss both views، يعني ناقش الوجهتين النظر and give your own opinion، وادي رأيك. في الرايتنج تاسك 2 احنا عادة بنكتب 4 paragraphs. الأولاني هو الانترودكشن paragraph أو قطعة بتاعة المقدمة، body paragraph 1 و body paragraph 2 إن احنا بنكتب على الأقل 2 body paragraphs، قطعتين بنناقش فيهم الموضوع نفسه، وبعد كده في الآخر بنكتب conclusion paragraph. هنا في الأساي دوت أنا كتبت 3، ده أوكي، ممكن جدا إن احنا نكتب 3 totally fine. فتعالوا كده نقرأ، ولو عندك مشكلة في إن أنت مش عارف إزاي تكتب introduction paragraph أو إزاي تكتب body paragraph 1 أو 2، أو مش عارف تكتب conclusion paragraph، اتفرج على الفيديوز اللي بشرح فيها الكلام دوت. فتعالوا نقرأ الموديل answer مع بعض. In the modern digital economy، في الاقتصاد الحديث الديجيتال، data centers play a central role. الداتا centers بتلعب دور محوري in storing and managing vast amounts of information، في تخزين وإدارة كميات كبيرة جدا من المعلومات. While some argue that they pose significant risks to both individual privacy and national security، في حين إن بعض الناس بتجادل وبتقول إن they pose significant risks، يعني بيمثل خطر أو مخاطر to both، للاتنين، individual privacy الخصوصية الفردية and national security اللي هو الأمن الوطني. Others، خد بالك إن هنا ده
ما يسمى ب complex structure. برضو لو مش عارف يعني ايه complex structure اتفرج على الفيديو اللي بشرح فيه ده. Others believe they're essential. في بعض الناس مصدقة ان هم مهمين واساسيين for innovation للابتكار and economic development للتطور الاقتصادي. This essay will discuss الاساي دوت هيناقش both perspectives الرأيين دولت before presenting my own view قبل ما أقدم رأيي الشخصي. That's how you write an introduction paragraph. دي الطريقة اللي احنا بنكتب بيها الباراجراف بتاع المقدمة. البادي باراجراف 1 بقى كتبنا فيه ايه؟ On the one hand من ناحية data centers can create serious concerns regarding privacy and security. الداتا centers ديت هي فعلا بتخلق تحفظات لأسباب الخصوصية والأمن as they store sensitive personal information including financial records and private communications. في حين ان هم بيخزنوا personal information البيانات الشخصية including financial records البيانات المالية and private communications وكمان التواصل الشخصي بيننا وبين الناس اللي حوالينا زي ما بنستخدم واتساب. They become attractive targets for cyber attacks. فالداتا centers ديت بسبب ان هم بيخزنوا البيانات بتاعتنا الsensitive personal information بتاعتنا هم بيكونوا اهداف كويسة جدا للسايبر اتاكس للهجمات الالكترونية. هنكمل بقى كلام بنفس الطريقة عن الموضوع دوت عن السايبر اتاكس. A single data breach بمعنى خرق. A single data breach can expose millions of users to identity theft and fraud. Attack واحد الداتا سنترز ممكن يعرض بيانات ملايين من المستخدمين للجرائم بتاعة الايدنتيتي ثeft سرقة البيانات الشخصية بتاعة حد and fraud عمليات الاحتيال. Furthermore, there's a growing concern about how governments and corporations may use this data for surveillance purposes. في كمان concern, a growing concern يعني متزايد على ان الحكومات والشركات ممكن تستخدم البيانات ديت في ان هي تراقب الناس. In some cases, data can be collected في بعض الأحيان في بعض الحالات البيانات دي ممكن يتم تجميعها and analyzed وتحليلها without من غير users full awareness من غير ما يكون المستخدم عارف. Raising ethical questions about consent and control ودي بينتج عنها أسئلة لها علاقة بالأخلاقيات بتاعت استخدام البيانات ديت. From a national perspective من بقى وجهة نظر لها علاقة بالوطنية data centers can also become الداتا centers ممكن تصبح strategic targets يعني أهداف استراتيجية during conflicts في وقت الخلافات بين الدول potentially disrupting critical infrastructure and services مع احتمالية إن ده يعطل بنية تحتية مهمة جدا حرجة وبعض الخدمات. احنا كده ناقشنا الكونسيرن أو القلق اللي عند بعض الناس بخصوص الداتا centers. تعالوا بقى نتكلم عن on the other hand ال opposing view. On the other hand, data centers are fundamental to modern life and business operations. يعني على صعيد آخر الداتا centers ديت هي أساسية جدا للحياة الحديثة ولعمليات التشغيل بتاعة الأعمال التجارية. They enable cloud computing, online services and global communication. هم بيخلوا الcloud computing إن أنت تخزن حاجات بتاعتك على cloud زي ما بتستخدم مثلا الاي كلاود أو بتستخدم مثلا الجوجل درايف فهو ده cloud computing والأونلاين services اللي هي الخدمات الإلكترونية وglobal communication يعني مش هنعرف نبعت ايميلز من غير ما يكون جوجل عاملة جيميل وعاملة الداتا سنتر اللي بيخزن وبينقل الإيميلات from one part of the world to another all of which are essential for economic growth وكل دوت مهم للنمو الاقتصادي. Businesses rely on data centers to process transactions, manage operations and deliver services efficiently. يعني الأعمال التجارية بتعتمد على الداتا سنترز علشان تعمل عمليات التحويل أو لإدارة وتشغيل البيزنسز أو علشان بصورة يقدروا ان هم يوصلوا خدماتهم للعملاء بتوعهم. Without them من غير بقى كل دوت industries such as banking بعض الصناعات زي البنوك healthcare الصحة and transportation والمواصلات would struggle to function effectively هيقابلوا تحدي في ان هم يشتغلوا بصورة كفء. Moreover إضافة لذلك advancements in cybersecurity and data protection regulations التطور في الحماية الإلكترونية والقواعد المنظمة لحماية البيانات have significant
significantly reduced many of the risks associated with data storage. قللت بصورة كبيرة جدا المخاطر اللي مرتبطة بتخزين البيانات. Governments and organizations الحكومات والمنظمات are increasingly بصورة زيادة investing in secure systems بيستثمروا فلوس في أنظمة الحماية to protect لحماية both individual and national interests المصالح الخاصة أو الفردية والوطنية. فاحنا هنا مش بس ناقشنا المميزات بتاعة الداتا سنترز لكن كمان ردينا على الكونسيرنز الخاصة بالحماية بأن الحكومات والمنظمات بتستثمر فلوس علشان تزود أنظمة الحماية ديت في قواعد لتنظيم إدارة البيانات. نيجي بقى للرأي الخاص بيا. In my opinion في رأيي while data centers في حين إن الداتا centers do present هنا احنا ممكن نقول present على طول بس احنا قلنا do present كنوع من أنواع التأكيد. فاهم؟ while data centers do present real risks فعلا بيشكلوا مخاطر حقيقية. These risks المخاطر دي can be managed ممكن يتم إدارتها through من خلال strong regulation تنظيم وقواعد قوية advanced security measures أنظمة للتأمين متقدمة and transparent data policies إن يكون في شفافية في البوليسي في القواعد بتاعة إدارة البيانات. The benefits المميزات والفوائد they provide they هنا عايدة على data centers. The benefits they provide in terms of efficiency, innovation and global connectivity المميزات اللي بيوفروها من خلال الكفاءة والابتكار والتواصل العالمي far outweigh the potential dangers. يعني أنا رأيي إن الفوائد ديت far outweigh يعني وزنها أعلى بكتير قوي من potential dangers اللي هي المخاطر المحتملة. Rather than limiting their use بدل ما نحدد استخدامهم efforts should focus on improving data protection and ensuring accountability. المجهود والجهود بتاعة الدول وبتاعة المنظمات المفروض إن هي تركز على إن إحنا نحسن الحماية بتاعة البيانات ديت وإن إحنا نتأكد إن في accountability يعني اللي بيعمل مشكلة يتحاسب. In conclusion في الختام although data centers raise valid concerns about privacy and security الرغم من إن data centers ديت هي بتعمل قلق والقلق ده هو valid هو justified للprivacy والsecurity للخصوصية والأمن they remain a vital component of the modern digital economy. هم بيبقوا جزء حيوي جدا من الديجيتال economy أو الاقتصاد الإلكتروني اللي عندنا دلوقتي. With proper safeguards in place their advantages significantly exceed the risks. بشوية حماية مناسبة هيكون المميزات بتاعتهم أعلى بكتير جدا من المخاطر اللي بيسببوها. بكده نكون خلصنا الفيديو دوت. ما تنساش تعمل سبسكرايب ولايك وشير ولو عندك أي أسئلة اكتبها في comments. Thank you for watching and see you next time.